السلام عليكم. ماشينا لافي سامسونج WA 90 F3. هذا الريفيرونس تاعها. ماشينا لافي روعة، هذه 7 كيلو. تغسل، تعصر الماء، ما تسخنش برك. هذه لازم الماء مش شوفو طول سخون. هذا القجر تاع الصابون، هنا يدار الصابون وهي تدخل الماء وتهبط الصابون معها. البروغرام تاعها سهل، هذه تطفي وتشعل. هاي لك، هذه معروفة كامل. وعندك هذه تمشي وتحبس، وهذا الوقت تزيد لها في الوقت سوايع 3 سوايع. عندك هذا البروغرام واش دير؟ ديجيتال، كوفرتور، ايكونوميك ورابيد والسوفلان. وعندك سوبر كلا، هذا تزيد باش تولي الغسله تاع الحواله يخرجوا، تزيد في الوقت. وعندك هذا فوكسيو، البرنامج بري لافاج، لافاج ولافاج بليس والرانساج ولي سوراج. هادو تحب دير، قال نخدم انا العصير، دير العصير حاجه طول، حوايج خفاف نعصرهم فيها كذا، وكل واحد واش كيفاش يحب. وعندك النيفو تاع الماء، ماكسيموم، مويا وتخيفابل. وعندك هذا الماء سخون ولا بارد، لان فيها زوج الكتروفان، زوج تيوات يدخلوا الماء. تحب السخون ولا تحب البارد؟ تقريبا ما فيهاش لومبان بزاف. هذه ماشينه روعه، هذه ماشينه ما شاء الله. تغسل، تعصر. الحوض تاعها كبير، كيما الحوض تاعها كبير. هاوليك ما شاء الله، ماشينه الله يبارك، ما فيهاش لومبان بزاف. ودعم للقناه، بارك الله في الجميع وربي يحفظ الجميع. السلام عليكم.